ما بقى شيء عن العيد، ونحن بعدنا ما اشترينا شيء ولا استلمنا ثياب العيد. كل شيء استوى غالي هالايام والاسعار مثل النار. هي والله صدقتي يا اختي، السنة حر. هي هي صدق ليه قالوا تموت الدياية وعينها في السبوس. الحين يوم انتي راعية الاسهم تشكين من الغلا والاسعار، عيال نحن اللي حالنا واجب على بيزات الشؤون شو نقول؟ هيه صدق ربيع بن ياقوت يوم يقول هذا الغلا وجابه في بلادي يا عرب، فينا مغزر نابه ونازل نزلة غضب. انا جيت عدال ما ادري منو جاينا، عزيز جلال. وانت دومتي عفانا الله لا هود ولا هدى. ويلي هاي زايد جاي اطلعكم من مستنقع الفقر واخذكم وياي عشان نسير نشتري اغراض وثياب حق العيد. انا مو بسارة يمي، بيزات ما عندي. عفا عليك، السنة هاي اغراض العيد كلها علي انا، من الالف لين الباء. انت نشتري اللي في خاطركن وانا عقب العيد بصرف الشيك وبرد بيزاتكن كلها نوط نوط. يا بحر نوط نوط، يا بحر نوط نوط، يا بحر. بس بس حد يقرصني لبتني احلم. ام خماس شو هالكرم ما حيدك. انا من استويت كريم، واللي زاد كرمي اليوم اني اخيرا استلمت الشيك اللي انا تعابي في عرس صلوح مسود الوي. صلوح؟ امي انا حيت صلوح هذا معرس من 5 سنين وهكم ها عياله تارسين السكه. ايوه، ومن عرس وانا اركض وراه طالبه بحقوقي وهو يقول لي مديون مديون، وعقب ما حددته باني بخبى حرمته الاولى عن عرسه الثاني اخيرا عطاني الشيك. اشهد انك خرابه بيوت. عيال بسرعه خلنا نصير ناخذ اغراض العيد، انا تغير مخماس رايها. يلا قوموا قوموا ولا تنسن، ويا ام خماس لا قرض ولا دين، ويصير العيد عيدين. هيه يا حي هالجمعية تشرح الفؤاد فيها من جميع الشيء. ثبتت رؤية هلال العيد، باكر العيد. باكر العيد. يا الله بالستر خمن الجمعية. Oh my God، رقاق رقاق رقاق. Oh my God، يعني يا الهي. ويتي بلاك ثيابنا عند الخياط ولازم نلحق عليه قبل الزحمة. عيال صدقك. Oh my God. زينة زينة وقف، سوي نظام، كلش نفرات سمسم، نفر كندورة في كلوش سير يمين، نفر كندورة ما في كلوش سير يسار، نفر سوي كندورة فصوص يجي قدام، نفر كندورة سادة خلي برا. مشتاق؟ هذا كندورة انت وايد تسوي ضيق. صقير؟ هذا ما في صقير، انت فياتي انا قياس، بعدين في تسوي اكل هريس برياني في الليل، بعدين في نوم، انت قول صقير، انا شو سوي؟ مشتاق هذه القصة مو فرنسية. والله ماما هذا قصة في فرنسي same same، انا اجيب واحد نفر بنغالي خصوص من اجمل سوي same same هذا الشكل. شه شه. يا الله بالستر. زينة وقف نفر قصير خليه قدام، نفر طويل سير برا. السلام عليكم مشتاق، كي ساهي؟ والله ماما كلش طبعا، ليش هذا نمونة مسخرة؟ ليش ما في صفي كلام واحد؟ مرة أقول بكرة في عيد، مرة بقول بكرة ما في عيد. ليش ما في صفي ترتيب؟ ليش ما في كلام واحد؟ نفر كل زلام. هذا من عند الله يا مشتاق، شو تسوي بعد ويا الخيل يا شقرة؟ المهم ها بشر، ان شاء الله خلصت ثيابنا. كندورة ما في خلاص، اجي بكرة. بكرة؟ ايه بس بكرة العيد يا البكري. okay في الليل يجي. ويدي والحين شو؟ عز القايلة تراها الدنيا ليل. قيامة انت شو يبي؟ انا يقول ما في خلاص يعني ما في خلاص، ما في سوي قولي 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 قولي. سيدنا. يوهو مشتاق، استوى بعدين؟ لا رفيق، إذا أنت في فكر سوي هذا نمونة أنا أسوي فلوس زيادة، أنت في غلطان، هذا فيه ابتزاز. والله فكرة. مشتاق خلص ثيابنا بسرعة، بنعطيك 5 ربيات عن كل كندورة. براية تراها مخماس بتعوضنا خلاف عن المخاسير. أف عليكم، مصاريف العيد السنة هاي كلها عندي، انت نشترن وانا علي التعويض. اوف، والحين شو حال؟ ما حد يعرف دواء هالمشتاق غيري انا. ام سلوم سيري هاتي ثيابنا مال العيد، انا كندورتي حمراء وهاي كندورتها صفراء وهاي خضراء. زين امي؟ زين انت كندورتك صفراء وهي كندورتها خضراء وهاي زرقاء. هي هي يا امي هي براي. المهم سيري انت سيري. هاي من الحين نسيت شو ثيابنا، حرام عليك ام سعيد، ليش طرشتيها؟ الحين بتنسى كل شيء. وعلى طار النسيان نسيت اخبركم ان مشتاق فيه الضغط، والضغط شو يسوي؟ شيكو ثياب، بس هذا عمره ما بيجيني. تم पागल है؟ अरे यार ये क्या मुसीबत है؟ كفو عليك يا مسلم، كفو. منو؟ نبى عيدية. مرحبا مرحبا ملايين، حي الله من يانا، مبارك عيدكم. نبى عيدية يا دو. لا تقولون يدو، تكبروني وانا بعدني صغيرة. قول امي العود، انت منو ولده؟ انا بدي معاه. هي ما شاء الله، ندوك العيدية ابويا. ها وانت ولد منو؟ انا ولدي معاه بعد. هي ندوك ابويا. ها ندوك، وانت بعد ندوك. ندوك عيدية. هيا ندوك. عيدكم مبارك، نبغي عيدية. الرجاء انظر هنا. تمت الموافقة على طلبك. عيدكم مبارك، نبغي عيدية. نبغى خردة ما بنخي وحلاوة، نبغى عيدية ما نبغى قرنقعو. منو قرنقعون؟ اوه نبغى عيدية. ما عندي خردة، تعالوا العصر، وإن ما فتحت الباب تعالوا المغرب، ولا أقول لكم لا تدون بالمرة، لأن المغرب بتيني اليمين اللي تاكل إياها. يا ريولي عنت علي من الوقفة. وانت ولد منو؟ أنا ولد يمعة. حش أرنب أبوك مو بآدمي. ندوك العيدية. ها وانت ولد منو؟ لا يكون يمعة بعد. هي يدو. لا تقول يدو. وهذه قصتي كاملة. علشان شي يا حبايبي أنا استويت فقيرة وما أروم أعطيكم عيدية، سامحوني.